اذا حكيت مو بقلبك ترى ما اطلعك. صور عمر. لا عوفني عوفني عوفني، لا اسلم عليه، ما اسلم عليك الا انا اتصور. احكي سوالف اللي بقلبك عادي. ايه بس اسال سؤال واحد. ايه شنو هذا السؤال؟ المالكي حضرة جنابه إيه؟ ليش قال استقال، قال له قوم يا مدير خطوط جوية العراق. نعم لا شو المشكلة؟ ما ادري. إيه انا افهم. ايه انت تفهم؟ إيه نعم. شنو الموضوع؟ الموضوع فلاح سوداني. إيه؟ حضرة جناب الكشيف. ايه راح من هناك المحاض. انت لا تغلط عيب، انا ما اقدر اطلع الغلط كله، انت تغلط. هسه عادي. مو عيب الغلط بالتلفزيون. لا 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 نعم. قال له بس هي كلها صوج يعني برزان. وين رجعنا؟ وين احنا؟ هو غير، هو هم مشارك بالعملية السياسية، هذاك يريد التجارة له، اخذ التجارة من فلاح السوداني. ايوه. المهم. لا دقيقة. إيه؟ احنا اول كلام مالته فلاح السوداني. إيه؟ لما يا بتصل مدحت المحمود رئيس المجلس القضاء الاعلى، قال لي يا مدير الخطوط الجوية العراقية يا برجع حضر الجناب هذا يمكن صار 10 دقائق يا برجعه، وطقوه جامعه وجا المالك حضر جنابه طقوا له بيبسي. اي عادي. عطينا راح يلا اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شاب يعني الشاب. اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شحتناك. اريد لا تشدن بعدا وغاتا. غاتا الله الله الله. بس لا حد لا حد يمسك. اريدا بعد يا الشابت وساحا. وساحا. كلك طلي المالكي وشاحا. وشاحا. ومن جيت القرن كله وشاحا. وشاحا. لا عدتنا لا نفط ولا غازا يا شاحا. شاحا. لا دهن ولا غازا وشاحا. وشاحا. لا التويل الاسرائيلي يا شاحا. هي هاي العادلية المالكي، هي هاي العادلية المالكي. خرب دينك على مود الكرسي وشاحا. لا نفطا لا نفطا قطعت علينا حصة وشاحا. لا ضالين بأصل الكلب وشاحا. صدام كان مولدنا الدهن وشاحا. لعل انت شنو نغيرك منهم وشاحا. اصبع يا الكلب اصبع اصبع يا الكلب اصبع يا الكلب اصبع يا الكلب اصبع يا الكلب اصبع يا الكلب. لا خاطر نشوف شعبه شلون واعي مو غلط. يا المالك اسمع واقول لك، يا المالكي كافي هاي معود هسه يقولون السكرة ديال الظاهرون.